وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وفي الآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك أكثر المفلحون. ولا أنا عابد ما وجدتم وأنتم ما عابد لكم دينكم ولي دين. آمين. آمين. وسبح عند ربك واستغفر من كان توابا. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءه الهدى ولا آمين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. بربكم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آمين يا الله. بربكم هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد